عندك قصة؟ نعم نعم نعم. يعني أنا أعرف شخص محترم جدا ورجل متدين، ركبوا معه مجموعة بنات، فهو حريص على ريحة سيارته عشان نكون صادقين لباقي الركاب، يرى أنه هذا من التقييم. في ناس يتضايق من ريحة الدخان. صح. أنا إذا ركبت سيارة وشفت شميت دخان أقول له شكرا وأنزل. أنا مثلك، أنا فعلا أتضايق من ريحته. يقول طلعوا السجاير بيدخنون، فطلبت منهم بأدب الامتناع. اشتد بيني وبينهم الكلام، قلت لهم يا جماعة أنزلكم الآن، ما بي منكم ريال، بس أنا ما أقدر والله أتحمل الدخان، انزلوا دخنوا على جنب واركبوا. قالوا لا، بندخن غصبا عنك. انتهت بأنهم قدموا، بس كانت يعني هذه رحمة من الله، قدموا شكوى عند التطبيق فقط بأنه تحرش بهم، تحرش جنسي. تخيل. وما في داش كام. ابتلوه ولا في داش كام. تواصلنا معهم فيعني لانوا وقالوا لا، احنا استغربنا نرفع صوتنا عليه. قلنا يا جماعة هل هو تحرش بكم فعلا أو لا؟ لا تظلمونه، ترى هذا فيه ضياع. قال الحقيقة ما تحرش. فتخيل لو كان في داش كام كان ارتاح. اضطر انه يبرر نفسه عند التطبيق. سألوه قالوا جتنا الشكوى الفلانية عنك، وش جوابك؟ وكذا وكذا. ثم قال استدعوهم واسمعوا منهم. تخيل لو الموضوع انتقل إلى ليفل أعلى، راح مثلا للشرطة ولا نيابة، ترى موقفه صعب سواء في الإدانة أو في التبرئة. طيب كأنك تقول الآن أنه ونسهلها على البنات المنحرفات اللي ماخذتها يعني نوع من أنواع توريط الشباب. يعني كأنك تقول الآن أنا فهمتها، يا بنت روحي معي تطبيق ما في داش كام، ورطي وروحي القضاء وترى بيوقفون معه. مو بشرط أنهم يوقفون معه طبعا. شوف بس صعب. وأنا أخوك بعطيك مثال. أنا لو أسلفك فلوس آخذ منك إثبات، آخذ عليك إثبات ولا أعطيك إياها كاش؟ الأفضل أنك تأخذ إثبات. حنا نقول دائما أصنع لك يعني دليل التبرئة ودليل يعني يحفظ حقك وحق الناس. وجود داش كام يعني خليك حريص جدا. وجود داش كام يريحك ويريحهم. داش كام يصور الركاب إذا يسمح التنظيمات بهذا. أنا ما أقول مو بشرط يصور الركاب، صوت يكفي الصوت. لو يصور قدام ووراء، أقصد يصور يعني اتجاهات السيارة، ما هو أمام السيارة وما هو خلف السيارة.